مرحبا بكم الناس الكل. احنا في المنطقة الصناعية بزروان، بالضبط قدام معمل سيون، معمل textile، معمل البلجيكي. اليوم الخدامة خرجوا كأي نهار مروحين على رواحهم الخمسة، يفاجئوا انه المعمل قال لهم راهو صحيح سكرنا بعد 25 سنة خدمة، المعمل راهو سكرنا. حالة احتقان كبيرة صايرة لهنا، العباد مش فاهمة حتى شيء، العباد داخلة في حالة هستيريا. كما نقولوا تفاجئوا بالقرار اللي ما كان في باله به حتى حد. الخمسة متاع العشية كما نقولوا عيطوا الأعضاء النقابة وأعلموهم بالقرار، قالوا لهم راهو المعمل صاي وفي ما عادش موجود، السلعة ما عادش فما. وقيل انهم اعلموا السلط على علم، وهذا هما الخدامة الداخل. الخدامة الكل رجعت من ديارها. رجعوا جابوا الحراسة، حراسة خاصة. يعني المسؤولين على المعمل بالحراسة بالكلاب، وطبعا لمنع أي تصادم ينجم يصير، لو انه ما يصيرش. هذه هي الحالة لهنا، عباد داخلة بعضها، هستيريا كبيرة، ما نجموش حتى يحكي، وحبينا ناخذوا تصريح ما ينجموش، ماهوش في حالة تصبح لهم الحقيقة باش يقدموا تصريحات.